صباح الخير سكينة. صباح الخير دكتور. انت فاتن معك؟ اوكي تفضل. دكتور فادي، أنا جاي اليوم كرمال فاتن، خايفة عليها، عم تغيب عن الوعي آخر فترة. فاتن شو صاير معك؟ ما بعرف شو عم بيصير معي على المزبوط، بس اوعى ما بتذكر شو صار، ولما الماما بتفسر لي شو صار ما بتذكر شي من يلي بتقوله، كل شي بعرفه انه عدات لساني وموجوعة منه. اكيد شي بخوفك كتير. عندك مانع اسأل ماما عن الوضع؟ لا. سكينة، فيكي توصفي لي شو صار مع فاتن؟ دكتور فادي، من 3 أيام كانت فاتن عم تساعدني بالبيت مثل العادة. كانت واقفة على الكرسي وأنا عم بعطيها تياب الشتوية لتضبن. فجأة وقعت عن الكرسي. الحمد لله اجت على الفرشة، بس بعدها جربت اسألها شو صار، ما كانت قادرة تجاوبني. فهمت، أكيد خفت كتير، شو صار بعدين؟ بعدين صارت جامدة مثل لوح خشب وصار لونها أزرق. قديه ضلت هالحالة؟ حسيتها ما كانت تخلص، بركي 10 دقايق، بس بعدها صار كل جسمها يرجف وصار يطلع رغوة زهر من تمها. صار شي تاني؟ فاتن بتصور فينا نقول له اوكي. بعدين بللت تيابها. مبسوط إنه خبرتيني بكل التفصيل عن اللي صار، لأنه هيك بتساعديني تأفهم شو ممكن تكون المشكلة. بس بدي أسأل كم سؤال وأفحصك قبل ما أكد شو صاير معك. يلي وصفتي لي إياه اسمه نوبة اختلاجية، بهالحالة ممكن الواحد يخسر بول أو حتى خروج من دون إرادته، وهيدي شغلة مش ممكن الواحد يسيطر عليها. دكتور فادي لما وعيت ما تذكرت شي. قد ايه أخذت وقت لرجعت فاتن لطبيعتها؟ شي 15 دقيقة. أوكي فاتن، كيف حسيتي حالك بعد ما وعيتي؟ كنت كتير نعسانة وراسي عم بيوجعني، ضلت تعبانة كل النهار. حسيتي بشي إنذار إنه رح يصير معك شي؟ مثل ريحة غريبة أو طعمة أو أي إحساس تاني مثل دوخة أو طنين بالدينين؟ لا. Are there convulsive seizures? Convulsive seizures are possible if there are convulsive movements plus 2 or more of the criteria below. Ask about the following criteria: loss of or impaired consciousness, stiffness or rigidity lasting longer than 1 or 2 minutes, convulsive movements lasting longer than 1 or 2 minutes, tongue bite or self-injury, incontinence of urine and or feces. After the abnormal movement, fatigue, drowsiness, sleepiness, confusion, abnormal behavior, headache, or muscle aches. كانت هيدي أول مرة بصير معك هيك؟ لا، هيدي ثالث مرة، أول مرة كانت بالبيت. والتاني؟ تاني مرة كنا عم نشتغل بالحقلة حد النهر، كانت رح تغرق. أي متى صار هيك؟ من أسبوع. أخذناها دغري لعند طبيبة عربية، رقت لها ورجعت عطتها شي لتشربه على يومين وحجاب تلبسه على رقبتها، وقالت إنه فاتن رح تصح على الآخر بكم يوم، بس لازم تضلها لابسة الحجاب للحماية. بس بعدها رجعت عملت نوبة تانية من كم يوم. قررنا نيجي نشوفك دكتور فادي. فهمتك، رح نحكي بعد شوي عن الطبيبة العربية، بس هلأ في عندي كم سؤال بدي أسألكم إياهم إذا ما عندكم مانع. أكيد دكتور. فاتن، عندك شي مرض تاني أو شي تاني عم بيزعجك؟ لا دكتور. Ask about other medical conditions. Are they diabetic? Are they on any medications? Could this be low blood sugar? Are they HIV positive? Are they on any medication? Could this be an infection? For example, meningitis or cerebral malaria? من الواضح إنه لحد ما بلشتي تعملي نوبات ما كان عندك أي مشكلة تاني وما كنتي عم تاخدي دواء. كنت حابب أسألك عن مزاجك، كيف حاسة حالك آخر فترة؟ Are there any concurrent conditions? Depression, self-harm, psychosis. حابب أفحصك هلأ. ضغطك كتير منيح، بس خلينا نكفي فحص كمان. بدي اياك تلحقي اصبعي بدون ما تهزي راسك. عظيم. فرجيني لسانك. بدي بعد اكثر. اوكي عظيم.
اعملي هيك. بعد. اوكي كثير عظيم. امشي لعندي. What to look for on physical examination. Signs of head and or spinal trauma or tongue bites. Pupils and eye movements. Abnormal tone or strength in one limb. Abnormal coordination. Abnormal gait. فاتن ما لقيت أي مشاكل على الفحص. شو عم بيصير معي دكتور؟ الحالات اللي صاروا معك اسمهم نوبات اختلاجية. إلهم عدة أسباب، بس بحالتك ما لقينا إلهم ولا سبب، وصاروا أكثر من مرتين. بهالحالة بنسميها صرع. What is epilepsy? The condition in which people experience recurrent, at least twice, unprovoked seizures. Recurrent, usually separated by days, weeks, or months. Unprovoked, there is no evidence of an acute cause of the seizure. For example, febrile seizure in a young child. صرع؟ أنت أكيد دكتور؟ طب لازم نعمل شي فحوصات؟ غريب ما حدا بالعائلة عنده صرع. بفهم قلقك سكينة، بس يلي عم بيصير مع فاتن هو صرع، وهو مش دايما وراثي، وما في داعي لأي فحوصات حاليا. تعتقد عندها صرع من وراء روح شريرة؟ النوبات ما لهم علاقة بروح شريرة أو بالمس، هيدي أفكار غلط شائعة. الصرع هو مرض بالدماغ، علاجه بيحتاج أدوية. اعملي معروف، خبريني إذا عندك أي مخاوف أو بتفكري تستعملي أي علاج تقليدي. بدي أتأكد إنه ما رح يتفاعلوا أو يأثروا على الأدوية اللي رح أوصف لك إياها. قبل ما نحكي عن الدواء لعلاج الصرع، عندك أسئلة بعد أو مخاوف؟ ايه دكتور، عم نفكر انه فاتن ممكن تتجوز قريبا. هل هيدا الشي مشكلة؟ يمكن ما لازم نخبر الشاب أو عائلته عن وضع فاتن. الأشخاص يلي عندهم صرع فيهم يعيشوا حياة طبيعية، ما في داعي تخبوا وضعها عن حدا. بالواقع أفضل تكون العائلة عارفة بوضعها كرمال سلامتها. Support lifestyle issues. Explain. People with epilepsy can lead normal lives. They can marry and have children. It is rare for a person with epilepsy to have children with epilepsy. Parents should not remove children with epilepsy from school. You may need to contact the school if the teachers are unwilling to take a child with epilepsy. فيها كمان تجيب ولاد، فما تعتلي هم. وقتها تقرري تجيبي ولاد بدنا نعمل شوية تحضيرات وتاخدي شوية فيتامينات زيادة. لهيك تأكدي إنه تخبريني لما تكوني جاهزة لهالخطوة. إذا في حاجة ممكن نغير الدواء أو نخففه. توقيف الدواء وإنت حامل خطير جدا، لأنه إذا عملتي نوبة ممكن تأذي حالك والولد، وبعد ما تولدي بدك تكوني عم بترضعي. بدنا نتأكد كمان إنك عم تستمري بأخذ الدواء، لأنه الدواء ما بيأذي الطفل. ورح نتأكد كمان إنه نشوف الطبيب المختص أنت وعم تتحضري لهالخطوة. Special management for women with epilepsy. Always give folate 5 milligrams per day to prevent birth defects. Avoid valproate, which can cause birth defects. If pregnant, consult with a specialist for management. Avoid using more than one anti-epileptic drug. Advise hospital delivery and more frequent antenatal visits. At delivery, give 1 milligram vitamin K IM to the newborn. The anti-epileptic medicines presented in this module are safe for breastfeeding. However, please be aware that some other anti-epileptic medications may not be safe. Always consult a specialist. شكرا دكتور، طمنتني. اوكي، يعني عندي صرع، في شي ممكن نعمله تنوقفه؟
الصرع حالة طبية شائعة وبتتجاوب كتير منيح مع الدواء، خاصة الأدوية اللي مسميها مضادة للصرع. العلاج بسيط كتير ومش غالي، إذا بتاخديه بحسب الوصفة الطبية وبانتظام في احتمال كبير إنه فيك تعيشي حياة عادية مثلك مثل أي بنت بعمرك. عم بتطمني دكتور، بس بعدني قلقانة من الدواء. عن جد ضروري لفاتن؟ لأنه سمعت عنده عوارض جانبية وممكن ينعس. الأدوية مفيدة جداً لتوقيف النوبات وإذا اتاخدت بطريقة مناسبة. العوارض الجانبية ممكن إدارتها. لازم اخدهم كل يوم؟ نعم فاتن، رح نزيد الدواء تدريجياً لنوصل للعيار المطلوب. بعدين بتضلي تاخدي الدواء لحد ما نقرر سوا نوقفه. مهم تاخدي الدواء مثل ما بوصف لك إياه وما توقفي لحالك. إذا بتوقفي فجأة ممكن تعملي نوبة، بس نوبة أقوى من قبل وممكن تأذي حالك. حتى لو ما بقى عندي نوبات؟ حتى لو ما عملتي نوبات لازم تاخدي العلاج لفترة طويلة، بس ما عم نحكي عن علاج للحياة كلها. هدفنا هلأ نسيطر على النوبات. لما يكون صار لك سنتين بلا نوبات أبداً فينا نبحث بأنه نوقف الدواء تدريجياً. أوكي، هل الدواء رح يزعجني بشي؟ إجمالاً الناس بيتحملوا العلاج بكل سهولة، بس ممكن تواجهي شوية أعراض جانبية مثل دوخة، زيادة وزن، مشاكل بالتوازن. بس الزيارات المنتظمة رح تساعدنا تتأكد إنه ما عندك مشاكل، ورح نعدل العيار شوي شوي تنساعدك تتفادي هالمشاكل. بحالات نادرة ممكن يصير في ردة فعل حساسية قوية بالجلد، بيكون شكلها مثل الحرق. إذا صار معك هيك لازم توقفي الدواء فوراً وتجي على المركز. Some dangerous side effects that are potentially fatal can occur. In this case, the medication needs to be stopped immediately, and the person needs to be referred to the hospital. Dangerous side effects and drug reactions: phenobarbital, excessive drowsiness, bone marrow suppression, low white blood count, low red blood cell count, low platelets count, hepatic failure, carbamazepine, Stevens-Johnson syndrome, rash involving the eye or mouth membranes associated with a fever, sodium valproate or valproic acid, hepatitis or impaired hepatic function, pancreatitis. Refer immediately. بالإضافة للدواء في شوية تغييرات بسيطة بدك تعمليها بحياتك لنتفادى الأذى إذا صار معك نوبة تانية. مثل شو دكتور؟ Safety risks, lifestyle issues. People with epilepsy can do most jobs, but should avoid heavy machinery, high places, collecting water from open bodies of water. People with epilepsy should avoid swimming alone and cooking on open fires. People with epilepsy should avoid excessive alcohol, recreational drugs, sleep deprivation, flashing lights. بحالتك فاتن مهم إنه ما تروحي على حق لحد النهر لحالك، دايماً خلي حدا معك. أفضل كمان إنه ما تطبخي على نار مفتوحة، بركي فيك تساعدي الماما بغير طريقة. أكيد دكتور، مهم إنه تكون بأمان. واضحة الأمور فاتن؟ عندك أي سؤال سكينة؟ دكتور، شو لازم أعمل إذا صار معها نوبة جديدة؟ شكراً سكينة إنك طرحتي هالسؤال. في أشياء بسيطة ممكن تنعمل خلال النوبة بتخلينا نتجنب الإصابات وبتساعد فاتن تستعيد وعيها بأمان. What you should do: stay calm, loosen any tight clothing, and remove eyeglasses. Clear the area of any potential hazards, but do not interfere with their movements. If you can do so safely, turn the person's body to the side to permit the draining of fluids. If the person is still unconscious, use the recovery position. Kneel close to the person. Place the arm closest to you at an angle so that it will be out of the way when you roll them over. Take the other arm and place the back of the hand so that it is touching the opposite cheek, so that the head will rest on the hand when on their side. Support their head with your hand,
keeping their hand in place. With your other hand, lift the knee furthest away from you until it is bent and the foot is flat on the floor. Then, pull the knee towards you so the person can rest on the side with the neck extended backwards to facilitate breathing. What you should do. Something soft should be placed under the head. Stay with the person. Continue to monitor the person after the seizure. Assist him or her to a quiet, comfortable place and allow time to rest. شكراً دكتور فادي، وضحت الأمور. بركي كمان تطلعي على الساعة لما تبلش النوبة تتشوفي قد ايه ضلت وتخبريني. بعدين مهم كمان تعرفي شو يلي مش لازم ينعمل وقت النوبة. What you should not do. Do not attempt to stop the seizure with physical force. Do not restrain the person or try to hold them down in any way. Do not force anything between their teeth or put anything in their mouth. Do not give the person anything to eat or drink until he or she has fully recovered consciousness. ومن المهم إنه تفسروا نفس الشيء لكل أفراد العائلة، وإذا في حدا عنده أي سؤال ممكن يجي معك ومع فاتن تنحكي بالموضوع. وإذا حسيتي إنه رح يصير معك نوبة من الأفضل إنك تتمددي على الأرض حتى ما توقعي وتأذي حالك. عندك أي سؤال فاتن؟ لا شكراً دكتور. أي متى لازم أرجع لعندك؟ بدي منك تبلشي الدواء مثل ما قلت لك وبشوفك بعد أسبوعين. بدي أتأكد إنه عم تتجاوبي منيح مع العلاج وإنه ما عندك أي عوارض جانبية. فإذا بشوفك بعد أسبوعين. أوكي دكتور، شكراً. فاتن، سكينة، حابب فسر لكم بعد شغلة قبل ما تفلوا. عم بسمع. مهم إنه تعملي رزنامة تسجلي النوبات للمستقبل. كمان حابب إنه تزوركم بالبيت عاملة صحية وتراجع معكم كل شيء حكيناه اليوم. بيناسبك هيك؟ وكمان إذا عندك أي سؤال فيك تطرحي عليها. إيه دكتور، أكيد كتير منيح هيك، لأنه مني أكيد أتذكر كل شيء حكينا. Keeping a record of seizure history will give valuable information to the health provider. Ask the patient to describe what happened exactly, where and when it happened, and the medication taken the day before and the day of the seizure. قولي لي فاتن، كيف كانوا آخر 3 أشهر؟ ما تزعل مني دكتور. ما راح أزعل، قولي لي. بلشت اخد الدواء، كان كل شي منيح، لحد من شي 2.5 أسبوع قررت اني منيحة، وقفت الدواء. بعدها بكم يوم عملت نوبة. قلت لها إنه ما لازم توقفي الدواء بس ما سمعت مني. أذيتي حالك؟ لا، ورجعت بلشت اخد الدواء. مهم إنه ما أذيتي حالك. توقيف الدواء فجأة ممكن يعمل نوبات. منيح إنك رجعتي أخدتيه. قولي لي فاتن، الدواء كان عم يزعجك بشي؟ نصحت شوي. أوكي، هيدا الشي ممكن يصير، بس مع الغذاء الصحيح فينا نسيطر على الموضوع. صار معك نوبات تانية؟ خليني أشوف جدول النوبات. لا، ما عملت نوبات تانية. هل تم أي علاج وقت صارت النوبة؟ لا، قدرت أبرمها على جنبها مثل ما علمتني، ما خفت مثل ما كنت خايفة قبل. كتير منيح سكينة، ساعدتيها كتير بهالوضعية أنت وناطرتيها تتوعى. بس إذا رجع صار معكم هيك فيكي دغري تيجي على المركز أو بتحكي مع العاملة الصحية، ما تنطري لوقت زيارة المتابعة. أوكي دكتور. فاتن، مهم كتير إنه ما توقفي الدواء لحالك. بس أنا مش حابة أخذ الدواء كل الحياة. بعرف إنه مزعج تاخدي الدواء كل يوم، بس مثل ما حكينا من قبل، لما يصير لك 2 سنين بلا نوبات ممكن نفكر ونقرر سوا توقيف الدواء. أوكي، شكراً دكتور. How and when to stop anti-epileptic drugs. No seizures within the last 2 years. Discuss the decision to stop medication with the person or carer, weighing up the risk of the seizures starting again. In some cases of epilepsy, long-term anti-epileptic drug therapy might be required.
Reduce treatment gradually over 2 months. Refer to a specialist if you are not sure to stop anti-epileptic medications.